إذا كان الطفل عنده شخير بالليل أو بالنهار دائما بيتنفس من الفم، لازم تذكروا هاي لطبيب الأطفال، لأنه في احتمال كبير يكون عنده تضخم اللحميات. تضخم اللحميات مش شيء بسيط، ممكن يؤدي لمشاكل كتير، منها سوائل بالأذن الوسطى وفقدان سمع. ممكن كمان يتوقف تنفس الطفل بالليل عدة مرات، فما ياخد أكسجين كفاية، وهذا ممكن يؤدي إلى عدم تحصيل دراسي وعدم التركيز.